Bonjour, bonjour, me voilà revenu avec un pain, avec un ingrédient qu'on a l'habitude يعني هكا de faire برك ماكلة درناه مع الخبز. ما عليكم إلا تتبعوا la vidéo pour savoir comment que j'ai préparé ce pain. Merci. فوالا ولينا باش نديرو مع بعضنا هذاك الخبز تاع البطاطا. عندي زوج وحدات بطاطا هنا مغليين، قلت ندير بهم الخبز. نحكموا البطاطا تاعنا نربزوها مليح ومن بعد نحطوها في ماعون مع شويه حليب ونرحيوها بوغ ايفيتي يقعدوا لنا هكا طراف. هذه قلنا نربزوها مليح ومن بعد نحطوا لها شويه حليب ونميكسيوها ومن بعد نصفيوها باش بوغ ايفيتي كو البطاطا يخي ساعات تبقى لنا هكا دي تروك فيها، بوغ ايفيتي يبقاو لنا دوك يديروا لنا لي غرومو. نحتاجو زوج حبات بيض، نحطوا وحده كامله في لاباط ونحيو لو بلون نحطوه في لاباط ونخليو لو جون بور لا دورور. نحتاجو مغرفه خميره بور فيغ ان لو فان، نحطو معاها شويه سكر ماشي بزاف، شويه برك هكذا بور فيغ لو فان. نحتاجو كاس حليب دافي، فوالا درك نفرغو يعني يسخن. كاس حليب دافي نحطو شويه بور فيغ لو فان وشويه هذا نعصرو بلوتو نكرازيو به لا بوم دو تير. هذا نديرو لو فان نخليوه دو كوتي، فوالا نخليو لو فان دو كوتي. نحتاجو 4 مغارف كبار تاع الويل، زيت زيتون ولا زيت نورمال، ونحتاجو لا فارين. بعد ما نديرو لي زانغريديون كل نديرو الخبز نتاعنا نلموه بالفارينه. نرحي انا دركا البطاطا تاعي مع الحليب ونرجع. فوالا بعد ما رحينا البطاطا بالميكسور بيان سور نحيناها كامل، حطينا عليها لو لوفان اللي درنا بالفارينه والحليب والسكر. حطيت الحبه تاع البيض بلوس لو بلان، جو ميكسكوز حسبت لا كاميرا محلوله وهي طافيه، وحطيت الملح وربع مغارف زيت. قلنا حطينا لوفان البطاطا هذيك اللي رحيناها، حبه بيض بلوس لو بلان، 4 مغارف زيت والملح. دركا نوليو نروح نجيب كاس باش نقيس لا فارين باش نعطيها لكم اكزاكت. فوالا راح نحط الكاس الاول. au début حركوا توجور باللا كبيير ولا لا سباتول باسكو سي اون بات بيان سور لازم تكون ليجير اي كولونت. اللي يحب يديرها بالبيتران يدير بالبيتران، بصح واش هي لو ميو باسكو لا فارينه ما فيهاش الروح. لو ميو سي دلا ترافايي على لا مان. au début قلنا نبداو بلا كبيير ولا لا سباتول ومن بعد نديرو باليد. دركا نزيد الكاس الثاني. فوالا حطيت هنايا 3 كيسان، دوك نولي نخدم على ما. هذا الكاس الثالث اللي راني نخدم فيه على ما. درك نجيب الرابع. فوالا دات لي اونطوي بور تو 5 كيسان انفيرون، نص كيلو ولا بلوس. المهم 5 كيسان اللي موالفين ان ميزور بهم. خليوها تكون تبقى هكا تلصق باسكو كون تكثروا لها لا فارين يجيكم الخبز يابس. دونك نعجنوها شويه ونغطيوها ونخليوها تركح او موان 1 اور دو طون هي تركح. عجنوها شويه برك واحد 5 مينوت هكاك ابوبخي. نحيو اللي بقى لكم في يديكم، نغطيوها بيان انطوندو، يبقى الفارينه لتحت، نغطيوها بيان انطوندو ونخليوها تركح. بعد نولي معكم. فوالا ولينا باش نكملو هذاك الخبز نتاعنا. واش هي نعاونو يدينا بالزيت. فوالا باش ما يخضر. قلنا لا بات الي ترو مول باش يجينا خبز مليح لازم تكون هكا ما تكونش يابسه. فوالا نخلوها سور لو travail.
بالزيت، لازم تستخدم بالزيت باش هكا تعود ما تتلصقش. دوكا نديروها نقصوها بعد ما نلموها مليح. متعرفوش منها ها كي دار لها درتها زيت عاد ما تلصقش. دركا نقصوها نديروها لا فورم كتحبوا نتوما ديروها. انا راح ندير هذيك كوم دي بتي بان، دي بتيت بغي كيما لي بتيت بغيوش. كاينين اللي راح جبي لي فارسيغ بالفرماج هكا، حابه ندير لهم الفرماج لداخل، وكاين اللي راح نخليهم هكذاك. ندير انا لي دي بتيت بريوش كيما قلنا دي بتي بان، نحطهم في البلاطو. لو فور راهو شاعل ونخليهم يزيدوا يركحوا او موان 15 مينوت. فوالا بعد ما درناهم دي بول هكا واش راح نديرو نفكوهم هكا. كاينين قلت لكم اللي راح نحط فيهم الفرماج، وكاينين اللي راح ندير لهم صون فرماج. حطوا شبح برك اونفا شويه برك هكا، تحبوا تحطوا الكعبه كامله سي فوتر شوا. بون بعد نوليو نلموها كيما كانت اون بول. هذه اللي درت فيها الفرماج داخل، بعد ما ندير لها لا دورور ندير لها شويه فرماج غابي من الفوق باش نعرفوا بلي كاين الفرماج لداخل. ما عندكمش الفرماج ديروا اوتر شوز، ديروا حاجه باش بو هكا سينيالي بلي كاين الفرماج لداخل. بون قلنا هذه نديروها هكا بالفرماج هاي نحطوها في لو بلا، والاخرى نخليوها كيما راهي كيما هك. بعد هك كيما درتها نهار الاول دي بول نحطها في لو بلا ديريكتومون. صح واش قلنا هادو اللي اللي ما راحش ندير فيهم الفرماج راح ندير لهم جنجلانيه غان سيزام باش هكا يبانوا باللي ما فيهمش فرماج. فوالا هكا نقفلو هكا. دوروها مليح فوالا. نكملوهم الكل ونحطوهم في البلاطو. فوالا بعد ما ريحنا لو بان تاعنا تاع البطاطا 15 مينوت، دوكا جبت لو جون خلطت له شويه حليب هكا، لو جون مع شويه حليب بور فيغ لا دورور. بسم الله راني نقولها في قلبي باسكو لا تراديكسيون تاعها ما عجبتنيش. بغيف هادو اللي راح نديرو لهم جنجلانيه قلنا ما فيهم والو على الانتيريور باش ما نطولش عليكم. هادو تاع الفرماج نحطو لهم بيان سور قلنا فرماج غابي. واش هي لا دورور لازم ديروها قبل ما يطلع مليح الخبز باسكو كوم الخبز راهو خفيف يعود يطيح لكم. كي 10 15 مينوت وحطوا لا دورور ومن بعد زيدوا خليوهم انكور 10 مينوت. نكمل انا فوالا قلنا هادو نديرو لهم جنجلانيه. نكمل لا دورور تاعي ونرجع. فوالا ها وليت معكم. قلنا نحطو لهادو الفرماج فرماج غابي وهادوك نحطو لهم جنجلان ولا زريره ولا المهم وزيت ليبر. حطوا واش تحبوا ليسونسيال نتوما. باش حبيتو ديروه صون فرماج ما تحطوش الفرماج لداخل هذاك سي ان شوا. انا حبيت ندير الفرماج لداخل سامبلومون. نزيدو نخليهم قلنا 10 مينوت ولا بكار دور يزيدو يطلعوا مليح يريحوا مليح ونحطوهم دان ان فور شوفي بري شوفي ا 200 دوغري. فوالا الخبز البطاطا تاعنا راه واجد. هذا اللي درناه بالفرماج وهذا اللي درناه بالجنجلانيه كروستيون. فوالا ما عليكم الا تجربوه. هذا اللي ما ديجا ما فيش الفرماج ويلي تري بون. اون سون ميم با لو غو تاع لا بوم دو تير. ما عليكم الا تجربوه وشوفوا ورجعوا لي الخبر ان شاء الله. مع السلامه.